انا خطبني واحد، هادي دابا خطبني هادي عام دابا منين خطبني، عام منين خطبني. المهم درنا في كي سميتو، حطيت ال dossier ديالي في الاخر في la mairie هنايا في فرنسا. تا هو في فرنسا؟ انا عندي nationalité، ها. تا هو في فرنسا؟ وقت هو في فرنسا، انا عندي ال nationalité، هو عنده بحال غير الورق نتاع المهم نتاع العام. وبحال مني مشيت حطيت ال dossier، بحال ما عرفتش واش الاخر، واش هذاك الشيء انا اللي في راسي ولا المهم ما نعرفت. انا غنقول لك انت حكمي وغنثيق داكشي اللي غتقولي. بحال منين هذاك النهارات كنحطوا ال dossier، بحال داروا un entretien ليا وليلو بحال عادي، حيت انا عندي nationalité. هو كيقول لك علاش داروها لي؟ كنقول له عادي، كاع الناس اللي عندهم الاخر كيديروها. قلت له داروها لي؟ علاش يديروا لي l'entretien؟ بحال غيشوفوا داك الزواج واش بصح واش كذوب. من حقهم. ومن حقهم، قلتها له. كيقول لك حيت هو قلت ملي كتكون عندك الجنسية هما بحال كتقولي كيحتفظوا عليك، يعني كيخافوا عليك. حين جاي غير تحريات عاديه. عادي، تا كنقولها له ملي بحال ملي كيعيطوا في التليفون، بحال la mairie تتعيط لعندي انا. Normal، انت بنتهم. هو ما بغاش، ما قال لك انا تنقري لهم. هو تيقري هنايا، تيقري لهم الدراري ديالهم، تيقول لك انا تنقري لهم الاخر كي سميتو، كيشكوا فيا. قلت له عادي، راه انا لا لا، انا بحالك، لا انا ما نشرحش له، انا بحالك نقولها له فاش نمشيو la mairie، نقول له راه كيقول لك هو استاذ وكتشكوا فيه. والله نقول باش يشرحوا ليه، حيت ما كيتيقوش. والله قلت له عادي. لا، ما تقوليش له عادي، قولي لي عافاك سولهم، ها هما حداهم، سولهم. وداك النهار بحال باش كنا في كي سميتو، بحال كدير لنا داك، كانت عندنا واحد العربية هي اللي استقبلتنا في l'accueil، قلت لنا واش غديروا الخواتم هنايا؟ ها. هاد l'accueil؟ في الاخر في l'accueil نتاع بحال باش ندخلوا قبل ما نديروا l'entretien. ها l'accueil. Oui, voilà. ما عمري سمعت l'accueil، كملي. باش استقبلتنا تمايا، قلت لك غنديروا عندك الجنسيه؟ و وقيلا خصك تعطيها ليا. حرام عليك خالتي دريسي، واخا. وانا كنقول l'accueil، قلت لي حرام عليك خالتي دريسي، انا لسه الجنسية في فرنسي. هذيك اللي قلت له واش الاخر على حساب كي سميتو، قلت لنا واش ديروا الخواتم هنايا؟ واش ديروا الخواتم هنايا؟ هو جا قال لها لا. قالت له واش باغي تتزوج باطل، باغي تتزوج فابور ولا؟ قلت لها وداك النهارات بحال هكا في الاخر قالت لي شحال يحضروا معاك؟ هو اللي كنعمر انا ال dossier، حيت فين حط البلاصة بعيدة شي شويه، انا اللي بحال انا déplacé ت شي 300 كيلومتر déplacé. نقول له déplaça، هو ما يبغيش يديبلاسا كاع، ما يبغي jamais. بحال تقولي معكاز. ماشي يا ريت ما يجيني معكاز، معليش، ما غيجينيش غير قمشاش. انا مني غناش خايفة من كي سميتو، من داك الاخر تيقول لك لا انا ما نديبلاساش. بحال انا déplacé ت باش حطيت ال dossier تمايا، باش قال لك هنا باش يسرعونا بالاخر بال dossier دغيا. خايفة لا يكون زقران. هايه، من داك الشيء مناش خايفه. Mais قلت له بحال دابا اكثر من عام، عام ماش منين نخطب، عام ما شفتوش. كنقول له هكا déplacer مشي للمغربي الاخر، كنقول له déplacer غير، كيقول لي لا، ما نشوفك ما تشوفني حتى نتزوجوا. ما عم تزوجتي دابا؟ لا، مازال ما تزوجت. ما هذيك هي خليته جمدت واحد شويه، قلت لا له اقسم بالله ما نكمل، ما تشوفيني ما نشوفك تنتزوج وما تشوفنيش كاع نهائيا. Stop، كلشي كتقول stop. لا. لا سمحي لي، ها ويلي، الراجل كيحماق على المراة، كيبغي يشوفها، كيبغي يتلاقى بيها، كيبغي فوقاش عايل. لا لا، ما تشوفيني ما نشوفكش تنكتبو، يعني هذا باغي غير الجنسيه. كيردها عند باك، يقول لك واي شفنا باك. قلت له لا لا لا، قولوا الرجال ولاو كيخافوا على راسهم اكثر من العيالات. تقول له نشوفك، يقول لك عندك تشوفنا الجاره. تيقول الراجل تكوني خارجه معاه في خباسات كدوري، يتدرك، يقول لك جارتنا غتشوفني الراجل. قلت انا يمكن راه غير كان الاخر كي سميتو. قلت لا لا، خصني هذاك الشيء علاش بغيت نتصل، ما بغيتش نظلم. وهربي وهربي. ما بغيتش نظلم، ما بغيتش الاخر. قلت ربما. نتركن واحد شويه، ما بغيتش بعد شي ساعات كنقول ولا يمكن حيت كيخدم السيمانة كلها، حتى انا كنخدم، كيخدم السيمانة كلها على داك الشيء. نقول لك واحد الهضره. الحب الا كان كيبغيك راه بحال كيشرب شي كينه ديال هرمون السعاده، راه العيا كتحيد، العيا كيتحيد له. الا كان كيبغيك العيا كيتحيد له، مالوش كيخدم كيهز الخناشي في السيما، ياك عا كيقري واحد اثنان. هو شنو من القرايه؟ على القراية غيعيا. انا كنعرف الناس كيجيو من الفلاحة ظهرهم مكفي كامل وكيفرح ربي عيشوفك، هذا هو الحب. انت كتعطيه اعذار، قال لك ولم يظلموا ولكن اللي كانوا لانفسهم ظالمين، كتظلمي على راسك بنتي، كلشي باين لك. غندير بناقص. راه فاش كتكوني فرحانة وباغا تلاقاي مع شي واحد ولا هو باغي يتلاقى معاك، واخا تكوني خدامه 10 سوايع في الكوزينة وخارجه عينك عينين، كتقولي فوقاش غنشوف هذاك الانسان. ربي كيعمل لك البصيرة بالحب، ولكن هذا لا ما نتلاقاوش، لا عندك با يشي يشوفنا، هذا عا كيدير لك السبه، هذا باغي منك على الجنسيه. stop. صافي. في رمضان ما صيفط لنا message في رمضان، حيت داك النهارات قبل النهار نتاع رمضان تناقشت مع واحد شويه، لحد الان ما صيفط ما سول عليا ما نهائيا. بلاتي بلاتي، عارفه كنجاوب واحد حاشا وجهك، واخا عندها 30 رقم 30 مدعمه، ولكن انا نعطي لامها ونبلوكيها، الرزق على الله ماشي عليك ديما. سمحي لي ما تقاطعينيش، يمكن خايبة ها ها ها، كنا خايبات وكنا كنزيانو في العينين ديال الرجال اللي غياخذونا. شتي الراجل اللي كان باغي ياخذك عندك يصحابك مداعمه وعندك رقم 30، غادي نخليك تما، اقسم بالله على ما بلوكيت والدي. اي راجل كيحبك كتباني له ابقص وحده في العالم، كتباني له بوصه وغزاله. لا الحمد لله والله الا زوينه. لا لا خليني نهضر معاها نجاوبها ونرجع عندك. وقيله خايبة ها ها، شتي الراجل واخا تكوني ابشع وحده في العالم اللي كيحبك كتباني له beau gosse. وانا غنبلوكيك دابا ولو مداعمه غنبلوكيك، حيت ما كيشرفنيش تكوني في ال live ديالي، انا نقلب عليها ونبلوكيها. ليلى ما محتاجاش تحلفي شي واحد راكي زوينه، حنا كنا بوكوصات، والراجل اللي كيبغيك كيشوفك غزاله، واللي ما يشوفنيش غزاله في عيني ما عندي ما ندير به، كنقلب عليها باش نبلوكيها. هذيك 30 ديالك، هذيك échelle 30 زيديها فيك، فين هي؟ كنقلب عليها فين ما كانت غنبلوكيها، ما كتشرفينيش تبعيني. ما لقيتهاش بنت الحرام الفايله كنقلب عليها. كتبي لي شي حاجة نبلوكيك عافاك. كملي يا ليلى، وما محتاجاش تشرحي لشي واحد بانك بوغوصه ولا غزاله، حنا كنا غزالات، والراجل اللي كان كيحب المراة كتبان له بوغوصه، كتبان له اجمل وحده في الكون. الا كان كيبغيك الراجل كتبان له ابقص وحده في الكون. كتبي لي شي حاجة باش نبلوكيك، حيت راه غنبلوكيك. عندك افكار موسخه، ما كنحملش اللي كيتابعني يكون عنده افكار موسخه. كملي يا بنتي يا ليلى. من داكشي قلت انا خصني ما نتسبقش، قال لي في الصداق نعطيك 2 المليون والعرس ما ندير لا عرس لا والو. المهم. صافي الفلوس اخر حاجة كنفكروا فيها هي الفلوس. لا قلت هذاك الشيء ما عندي، انا عندي الحمد لله داك الشيء والله ما عندي. باينه. ودابا كنقول لك شتي انا ما ناخذش راجل على الطمع، ولا خا يكون على الدص، غير يكون حامق عليك وباغيك ومقدرك، الله يحرق جد الفلوس. حنا ماشي بقر وماشي كنتباعوا، الراجل يكون غير بدراعو وحامق عليك والله ما على بالنا بالفلوس. حنا راه بنات الفلوس، حنا كنجيبوها من فم السبع كنجيبوا الفلوس. نيشان. برافو عليك. انا ما على باليش يكون الراجل عنده ولا ما عندوش، غير يكون كيحبك وباغيك بصح وحامق عليك، الله يحرق جد الفلوس. الفلوس كتمشي وكتجي. انا عندي الدار دي، حيت انا ما والله دابا باغا دير الاشهار ديالي. انا عندي، يلا طلعي، راه انا ماشي رفقي، راه بحق لهم ما كيبغيوش. انا عندي، شنو عندك؟ انا ما كانش عليا نقول له يمكن طامع فيا من داكشي، حيت شاريه الدار هنايا، شاريه في المغرب، يمكن هذاك الشيء علاش جا، je sais pas، بحال ولا كيدخل لي هادشي. انا بنتي لي وجهك ديال الطميع. لا. وجهك ديال الطميع، عمر دخلوا عندك 80 وحده، ما هو هما كيدخلوا عندك، هما وجهك ديال الطميع. لا ما عندي. والله حتى وجهك ديال الطميع، ولا اللي ما يطمعش سامع الدار هنا والدار هنا والدار هنا. شحال عندك من عام؟ عندي 35. ها هما كلشي دخل عندك، بغا الدار اللي عندك، بغا الجنسية والديور. ليلى نصيحة نقولها لك، تبعي شي واحد اللي كيحبك وكيبغيك ومفتخر بك وباغي يشوفك. صافي. هادشي اللي غنقول لك، يلاه الله يسهل عليك. صافي، عافاك، شكرا بزاف. عفوا بنتي، ماشي بالجميله بنتي. تبعي اللي كيبغيك وحامق عليك وكتباني له ابقص وحده في العالم، كيشوفك كتقنعيه كاميرا. ما تتبعوش ليا هذا عنده ولا ما عندوش، الفلوس ماشي، قالك l'argent ne fait pas le moine. سعاد. السلام عليكم. مرحبا بك بنتي.